إن إصلاح نفسك يستغرق زمنا طويلا، وبعدئذ تستطيع أن تخصص أوقاتك التالية لإصلاح الآخرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. في 7 من شهر مايو سنة 1931 وفي مدينة نيويورك تم القبض على كرولي ذي المسدسين، القاتل الطاغية الذي لم تشهد المدينة مثله في العنف والإجرام. هذا السفاح الذي لم يشرب الخمر أو يدخن مطلقا. وفي نهاية ذلك اليوم قام مئات من رجال الشرطة بحصار منزل صديقته، وحاولوا إجلاءه عن المنزل باستخدام الغازات المسيلة للدموع، فلم تفلح هذه الطريقة، فما كان إلا أن صعدوا بمدافعهم الرشاشة إلى المنازل المجاورة. وتحت نيران المدافع تم القبض على كرولي، حيث صرح رئيس الشرطة أن هذا السفاح من أخطر العتاة الذين عرفتهم مدينة نيويورك. لقد كان يقتل لمجرد رميه بريشة، ولكن فيما كان هذا السفاح يفكر لحظة القبض عليه؟ بينما كان رجال الشرطة في حصار المنزل، كان هو منكبا على كتابة رسالة موجهة إلى من يهمه الأمر، قال فيها: إن بين ضلوعي قلبا حزينا ولكنه ينبض بيل الرحمة، قلبا لا يحمل حقدا لأحد ولا يدمر أذى لأحد. وقد حكم على كرولي بالموت بالكرسي الكهربائي. وحين جيء به إلى غرفة تنفيذ الحكم في سجن سينغ سينغ، لم يقل هذا عقاب المجتمع على ما اقترفت يداي، وإنما قال: هذا هو جزائي لقاء دفاعي عن نفسي. نقصد من وراء هذه القصة أن كرولي لم يلوم نفسه أبدا، بل كان يحاول مصالحتها حتى في أحلك الأوقات. لكن هل كان كرولي يختلف في ذلك عن بقية القتلة والسفاحين؟ قبل أن تجيب، تمعن جيدا في هذه الكلمات: لقد أمضيت كل حياتي في إسعاد الناس ومساعدتهم لقضاء أوقات فراغهم في سعادة، فكان ثوابي على هذا سعي رجال الشرطة ورائي لاعتقالي وسفك دمائي. هل تصدق أن قائل هذه الكلمات هو آل كابوني، زعيم العصابة الأخطر في تاريخ شيكاغو؟ فهو أيضا لم يلم نفسه أبدا على جرائمه، اعتبر نفسه مصلحا اجتماعيا، ووجه اللوم إلى الناس لأنهم لم يفهموا ولم يحسنوا معرفته جيدا. أما شولتيز الهولندي، وهو أحد أشهر مجرمي مدينة نيويورك، فقد صرح يوما عبر الصحف قائلا إنه مؤمن بكونه مصلحا اجتماعيا، وذكر أنه راسل لويس حاكم سجن سينغ سينغ، وكانت مراسلتهما مثارا للدهشة، موضحا أن لويس كتب إليه ذات مرة يقول: نادرا أن نجد بين المجرمين من ينظر إلى نفسه كآثم شرير. إن نظرة نزلاء سجن سينغ سينغ إلى أنفسهم لا تقل شيئا عن نظرتك إلى نفسك، وهم قادرون على أن يبرروا لك أعمالهم المنافية للقانون، مؤكدين لك أنه لم يكن هناك ثمة مبرر لاعتقالهم وإيداعهم السجون. هكذا كان كرولي ذو المسدسين، وآل كابوني، وشولتز الهولندي، وآخرون من نفس فصيلتهم لا يلومون أنفسهم أبدا، فما بالك بأناس عاديين كالذين نقابلهم يوميا ونتصل بهم، فهل سيتقبلون لومك لهم؟ المالي المعروف جون واناميكر كان يؤكد دائما في تصريحاته قائلا: أيقنت من تجارب 30 عاما أن من الحمق أن تلوم أحد، وانشغالي بإصلاح عيوب نفسي يكفيني عن التفكر في أن الله سبحانه وتعالى لم يشأ أن يوزع هبة الذكاء بين الناس سواسية. لكن إن كان وانا ميركل أدرك الدرس، فهناك الكثير من الناس فاللوم مؤلم للغاية، يجعل الإنسان يقف مدافعا عن نفسه، يسيق مبررات مواقفه للحفاظ على كبريائه وصورته أمام نفسه والآخرين. والأمثلة عديدة على مر التاريخ على عقم اللوم. في هذه المواقف تلعب الطبيعة الإنسانية دورها، والمخطئ يلومه الجميع إلا نفسه، ونحن جميعا سواء في هذا. تذكروا كرولي ذا المسدسين وآل كابوني قبل أن يخطر ببالكم أن توجهوا اللوم لأحد، واذكروا دائما أن اللوم كالطيور القريبة من أعشاشها، ترتد دائما إلى أعشاشها. لو عشنا مثل ظروفهم لفعلنا مثلهم. عندما أرسل أبراهام لينكولن، وهو الرئيس السادس عشر للولايات المتحدة الأمريكية، عددا من القادة على رأس جيشه خلال الحرب الأهلية، ارتكبوا أخطاء جساما للدرجة التي دفعت نصف البلاد تنتقد أولئك القوات، ومع ذلك لم يوجه لينكولن لأحدهم كلمة إدانة واحدة، وكان يردد دائما قوله المشهور:
لا تلوم أحدا حتى لا تلام. وحتى عندما تحدثت السيدة لينكولن وغيرها من أقاربه بفظاظة عن سكان الجنوب، قال لينكولن لهم: لا توجهوا النقد لهم، فلو أننا عشنا مثل ظروفهم لفعلنا مثلهم. حسنا، إن كنت تبغي تهذيب خلق شخص ما وهدايته إلى الطريق المستقيم، ولكن لم لا تبدأ بنفسك أولا؟ فغريزة الإنسان تحتم عليك الاهتمام بنفسك قبل الاهتمام بغيرك. يقول بير وانغ: إن المرء يصبح له قيمة عندما تدور بينه وبين نفسه معركة. إن إصلاح نفسك يستغرق زمنا طويلا، وبعدئذ تستطيع أن تخصص أوقاتك التالية لإصلاح الآخرين، ولكن ابدأ بنفسك أولا. ويقول كونفوشيوس: لا تتذمر من الجليد المتراكم على عتبة جارك قبل أن تزيل ما تراكم على عتبتك أولا. لنتذكر خلال معاملتنا مع الآخرين أننا لا نتعامل مع مخلوقات منطقية، بل نتعامل مع مخلوقات عاطفية ذات أنفس مليئة بالأهواء والكبرياء والغرور. واللوم شرارة خطيرة من شأنها أن تسبب انفجارا للكبرياء، انفجارا يعجل بالموت أحيانا. إن الانتقاد اللاذع جعل الكاتب البريطاني الشهير توماس هاردي يقلع عن الكتابة إلى الأبد، لما دفع الشاعر الإنجليزي توماس شاتروثون إلى الانتحار. وكان بنيامين فرانكلين في شبابه تنقصه اللباقة والكياسة في معاملة الناس، ثم أصبح بعد ذلك من ألمع الدبلوماسيين. فما هو سر نجاحه؟ لقد علمته التجارب، فقال قولته الشهيرة: لن أتحدث بسوء عن أحد، بل سأتحدث عن الخير الذي أعرفه في كل إنسان. إن أي أحمق يستطيع أن ينتقد وأن يتهم وأن يلوم، ومعظم الحمقى يفعلون ذلك، لكن على المرء أن يسيطر على نفسه وأن يكون متفهما ومتسامحا. ولنذكر قول الدكتور جونسون: إن الله لا يحاسب الإنسان إلا بعد أن ينتهي أجله، فلماذا نتسرع أنا وأنت بمحاسبة الناس؟